البتولة يا زولة، البتولة يا الغولة، ها البتولة يا الغولة. الله ما شاء الله، طلع جريس غنى والله ما شاء الله. أسيت الغولة، أقصد البتولة. أكان قلت لك خير لك هنا ولا المدينة؟ إن قلت لك بتزعل مني؟ والله البتولة أنت لما أسألك سؤال عارف كلامي كله درة، ما بزعل منك، قولي. والله طبعا الضبيع يعني القوادة اللي أنا بحبها طبعا واتعودت عليها وعلى ناسها وكده، لكن كمان إن قلت لك ما اشتقت للمدينة أكون كذبت عليك يعني. هي الزول بيشتاق للبلد. أيوة صح. وبدور أقول لك إن قلت لك أرجعي بترجعي؟ ده كلام شنو الضبيع اللي بتقول فيه ده؟ أصيلة والله توقعت منك أي شيء إلا سؤال المثل ده. أصيلة أقول لكن عيب عليك الضبيع والله. الله يصيبك. الله يرجع رجوع. ارجع فيك الجرينتيه تهرسك وانا ماشي مخلياني لمنو؟ مالك بتخاف؟ ومالي ما بخاف، انت بتقول لي القوادره كعبه. القوادره كعبه وانت في ذات نفسك عارف انه القوادره كعبه، كمان القوادره فيها خير، بلد ما فيها رحمه وحاط الله، الله يمرقنا منها، القوادره الله يمرقنا منها. اي نمشي وين؟ لكن انا المدينة بتاعتكم دي بقدر اعيش فوقها ولا تنفع معي. سامح خلك قاعد هنا في قوادرتك دي يا الضبيع، لكن يجيك يوم وتقول البتول قالت، تجي عليكم ايام هنا زول الواحد يقعد يفضل فيها ما فيه، والله العظيم يفروا كلهم فرران. اعوذ بالله منك سكتي خلاص، خلينا ناخذ لنا نوم، نجيب الفقر ورا. خفت؟ ماني ما بخاف. ارقد اتخمد.